السلام عليكم أصدقائي ليزيتيديون. وصلنا في السلسلة ديال الشروحات ديالنا ديال هاد الموديول ديال الدراما كوميرسيال لهاد لوبليغاسيون الثالثة اللي هي لا توني دو لا كونطابيليتي. خاص الكوميرسون ضروري خصو يدير الكونطابيليتي إلا كانت عندو صفة ديال تاجر ومقيد في الريجستر كوميرس خصو يدير لا كونطابيليتي. لارتيكل 19 ألينيا بروميي دو كود دو كوميرس كتقول لينا بأن التاجر خاصو يدير واحد الكونطابيليتي اللي تكون كونفورم لهادوك الأحكام ديال القانون 988 اللي متعلق بالالتزامات ديال الحساباتية ديال التجار دي كوميرسون. أسيت إيغار غادي نشوفو إن شاء الله، غادي نحاولو ندرسو الموضوع ديال الكونطابيليتي، سي دوكيمون الوثائق ديالها اي سا فيناليتي والغاية ديالها. لوبجي دو لا كونطابيليتي، الموضوع ديالها. الكونطابيليتي نقدروا نعرفوها كوم ايطون اون ميسيون دانفورماسيون، واحد المهمة ديال الإعلام كونسيستون ا كوليكتي، كتقوم بالجمع والإحصاء والكلاسمون اي تريتي والمعالجة de toutes les opérations exprimées sous forme monétaire، ديال العمليات كلهم اللي كيتم التعبير عنهم بواحد الشكل نقدي كيفيكتو اون انتربريز اللي كتقوم بهم واحد الشركة. La loi prévoit que le commerçant doit procéder à l'enregistrement comptable des mouvements affectant les actifs et les passifs de l'entreprise. القانون كينص على أنه التاجر خاصو يدير لونريجسترمون كونطابل ديال قاع داك العمليات اللي كيتوشيو لاكتيف ولا الباسيف ديال الشركة. هاد العمليات سي موفمون سون اوريجستري كرونولوجيكمون، خاصهم يدار لهم داك التسجيل بواحد الترتيب زمني يكون محترم، عملية بعد عملية ويوم بعد يوم، عملية بعملية ويوم بعد يوم بيوم. لي دوكيمون دو لا كونطابيليتي، شنو هما الوثائق ديال الكونطابيليتي؟ الوثائق ديال الكونطابيليتي عندنا الوثائق الإجبارية دو لا كونطابيليتي سون دو دو سورت، كاينين جوج الأنواع. كاين لي ليفر كونطابل ils sont au nombre de 3، كاين 3. كاين لو ليفر جورنال، c'est un document d'importance majeure، عنده واحد المهمة رئيسية. Son importance procède du fait qu'il donne une image fidèle et précise de la situation financière de l'entreprise. هاد القيمة وهاد اللي عنده كتجي من لو فات بأنه كيعطي واحد الصورة اللي هي كتعكس الواقع ومحددة ديال ديك الحالة المالية ديال الشركة. Il enregistre opération par opération، كيسجل عملية بعملية ونهار من بعد نهار tous les mouvements affectant le patrimoine de l'entreprise، كل العمليات اللي كيقيسوا هذاك رأس المال ديال الشركة. Le grand livre il permet l'enregistrement des écritures du livre journal qui sont recopiées. هاد لو غران ليفر كيسمح لينا نديرو التسجيل ديال داك لي زيكريتور، داك الكتابات اللي كاينين في الكرون في هاد ليفر جورنال كي سون ريكوبيي، كنديرو ليهم النسخ مي سيت فوا ريبارتي اونتر لي ديفيرون كونط، كنفرقوهم بلي كونط. سيتوياسيون دو لونتربريز، ادمينستراسيون، كونط سبيسيال، كنفرقو لي كونط وكنديرو كل كونط شنو داز فيه في هاد لو غران ليفر. ومن بعد عندنا لو ليفر انفونتير. لانفونتير سو في à la fin de chaque année، كيدار كل نهاية عام. l'obligation comporte l'élaboration d'un inventaire، هاد الإلزامية القانون كيلزم عليك دير هاد لانفونتير، يعني في الاخر د العام تحسب هادوك لي زيفي موبيليي اي ايموبيليي من واحد الجهة، et un inventaire des dettes et des créances d'autre part. و
وايضا تحسب هذوك الشيء اللي كيتسالوك الناس وداك الشيء اللي كتسال انت للناس. هذا هو لو ليفر انفونتير. وعندنا لو دوزيام سورت ديال هاد لي دوكيمون كونطابل اوبليغاتوار les états de synthèse, bilan, CPC, l'état de solde gestion, le SG, tableau de financement. Les états de synthèse doivent être établis dans les 3 mois suivant la clôture de l'exercice. يعني مني تسالى واحد العام عندك 3 شهور باش تصاوب هاد لي états de synthèse، ما تفوتش 3 شهور. يعني au plus tard le 31 مارس ديال العام اللي يلاه داخل. au vu des différents livres comptables ديال هادوك لي ليفر كلهم، هادوك لي ليفر كونطابل كتصاوب بهم هاد لي زيتا د سانتيز. ils doivent donner une image fidèle des actifs et passifs. خاصهم يعطيو واحد الصورة اللي هي واقعية ديال هداك لاكتيف والباسيف، وايضا على لا سيتوياسيون فينونسيير، الحالة المالية والنتائج ديال الشركة. Le commerçant procède à l'élaboration des états de synthèse annuels. التاجر كيقوم بالصياغة ديال هاد لي زيتا د سانتيز اللي كيكونوا انويلمون كيتصاوبوا كل عام sur la base de ce qui est contenu dans les livres، وكيصاوبهم وكيتبازا على داك الليفر جورنال وعلى الكرون ليفر وعلى هاد الليفر انفونتير، عليهم كيتبازا باش كيصاوب هاد لي زيتا د سانتيز. خاص يكون داكشي ما يكونش مختلف، يكون داكشي اللي كاين هنا كاين هنا. Ils comprennent le bilan, qui est le bilan, qui est le CPC, l'état de solde de gestion, le tableau de financement et l'état des informations complémentaires. La tenue de la comptabilité, au moment de l'ouverture de l'entreprise, le livre journal et le livre d'inventaire doivent être présentés au tribunal. هذا الليفر جورنال والليفر d'inventaire خصنا نديهم للمحكمة. علاش؟ qui doit compter les feuilles en leur donnant des numéros allant de la première à la dernière. علاش كنديهم للمحكمة؟ المحكمة كدير لهم الترقيم من أول صفحة حتى لآخر صفحة. ensuite les paraphés، من بعد كتسيني فيهم في كل صفحة، كتسيني باش نهار آخر كتعرف بأن إذا تنقصات شي صفحة كتعرفها راه تنقصات. chaque livre reçoit un numéro répertorié par le greffier sur un registre spécial. كل ليفر كيكون عنده واحد الرقم اللي هو خاص به، كيكون عند هاد الكاتب بالضبط في واحد الريجستر اللي هو عنده كيكون خاص. اون كا ديرور، هادشي علاش كيديروه؟ باش الكونطابل الا غلط ماشي غادي يشد الورقه ويقطعها صافي ويدير ورقه اخرى، لا. اون كا ديرور لو كوميرسون، التاجر نو بو ني غراتي، ما يقدرش يمسح، ني راتوري، ماشي ما يشطبش على داكشي اللي دار ولا يدير ليه بلونكو ولا هذا. il doit corriger par des écritures nouvelles. خاصو يصحح هذاك الغلط اللي دار بواحد ليكريتور اخرى. الا دار شي غلط يانوليه اون اوتر écriture، ماشي يضرب عليه ولا يقطع هذيك الصفحه ويخدم في صفحه اخرى. هادشي علاش كيديوه للمحكمة باش ترقمو وتسيني في كل صفحة. الغاية ديال الكونطابيليتي علاش كدار؟ l'article 19 alinéa 2 du code de commerce prévoit que si la comptabilité est régulièrement tenue، إلا كانت الكونطابيليتي كدار بواحد الطريقة اللي هي régulière، يعني بواحد الطريقة كتحترم القوانين، elle est admise par le juge، كتكون مقبولة من طرف القاضي pour faire preuve entre commerçants à raison des faits de commerce، كيقبلها القاضي باش تكون كدليل اللي غادي يعاون التجار ما بيناتهم في لي في دو كوميرس اللي كيديروا بيناتهم. والارتيكل 22 اجوت كتزيد كتقول لينا au cours d'une instance judiciaire، ملي كيكونوا واحد الاجراءات في المحكمه، لو تريبيونال بو اوردوني، المحكمه تقدر تأمر تلقائيا ولا بالمطالبه ديال واحد الطرف من هذوك الناس اللي كاينين في ديك الدعوه اللي كاينه في المحكمه، لا ريبريزونطاسيون، يا اما تقديم ولا لا كومونيكاسيون دي دوكيومون كونطابل ولا
يجيبوا هذوك الوثائق ديال المحاسبة ديال الشركة الأخرى ديال الطرف الآخر. هادشي علاش كدار لا كونطابيليتي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي ديال لا كونطابيليتي، راه ساهل ما فيهش شي حاجة. الا ما فهمتوش شي حاجة كتبوا لي لي كومونتير غادي نجاوبكم عليهم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.